tell me nothing. Give it to the people, spread it across the country. Here we go back. This is the moment. السلام عليكم، عاملين ايه؟ ازيكم؟ فيديو جديد. الفيديو ده هنحل فيه مشكلة اصدار 76 او الاصدارات الجاية. طيب احنا كنا منزلين الطريقة دي اصلا بقالنا سنة، وهنحل النهاردة برضو بنفس الطريقة بس باكواد مختلفة. الاكواد دي اكواد جديدة. طيب ان شاء الله الفترة دي هنرجع فيها بفيديوهات كتيرة وجديدة، بس كل اللي عليك اللي انت تحط لايك وسبسكرايب وكومنت كده منك. طيب نحط رقم كده قبل ما يدينا الكود. هتلاقيه اصلا بيقول لك بيطلب منك يعني تحديث. طيب ناخدها كده سكرين، نفتح بقى ام تي مانجر. طيب لو مش عندك البرنامج ده هسيبهولك تحت في الوصف، وتعمل كده اكستراكت او هتختار يعني النسخة بتاعتك. نكتب بس هنا اسم النسخة علشان تطلع بسرعة. طيب قبل ما نفتح النسخة هتلاقي هنا رقم الاصدار، هتدوس بس عليه دوسة واحدة كده، مش دوسة طويلة، لا هي دوسة واحدة. هتلاقيه اتاخد هو معاك كوبي. طيب هتعمل بقى فيو او ماينة، بعد كده تدخل على الكراسيس، كل الكراسيسات. تمام. بعد كده تيجي هنا على البحث او السيرش، وطبعا انا كنت عاملها قبل كده بس هعملها تاني معاكم دلوقتي. وهتبحث هنا على رقم الاصدار اللي هو 76. طيب هيطلع لك كل دول. كل اللي عليك اللي انت هتبدل الشوية اللي في الاول دول، ملكش دعوة بملف اكس. تمام. دوس هنا على تالت واحدة. طيب زي ما انت شايف هتحط فوق كده رقم الاصدار اللي هو 76، وتحت هتحط الرقم ده. انا همسحه واحط تاني. طيب هتلاقيني سايبهولك برضو كده في الملف، هتاخده كوبي. تمام. وتحط رقم الاصدار القديم فوق والجديد تحت. طيب وتعمل كده استبدال. هتلاقي كل دول يتبدلوا معاك. طيب زي ما انا قلت لك ملكش دعوه بملفات اكس، احنا هنبدل الشويه اللي فوق. طيب هندوس كده على اول واحده، وهنمسح الرقم ده كده اللي هو رقم الاصدار ده، ونحط 76 بس. تاخده بقى كده كوبي علشان ما يعطلكش، وتبدل دي. تمام. واللي بعدها برضو هتمسك برضو الرقم ده وتبدله. امشي معايا خطوة بخطوة علشان ما تنساش حاجة كده في النص. طيب الملف اللي بعده برضو هتمسكه وتحط الرقم الاصدار القديم. طيب تعمل بقى سيف. بعدها هتعمل ايه؟ لو انت نسخة بيتا او نسخة سام يعني، هتكتب هنا اس ام اس او سام اس ام اس على حسب اسم الملف اللي عندك. ولو انت تياجو هتكتب برضو اس ام اس او تياجو اس ام اس، انا مش فاكر اسم الملف ايه. تمام. لو انت بقى بلس هتكتب هنا ملف ديب، يعني هتكتب هنا اسم ديب بس بالطريقة دي، وتفعل او يعني اتفعل التلات زراير دول بس. هيطلع معاك هو واحد بس، يعني هو واحد بحث واحد بس. هتبحث هنا على علامتين يساوي، هتلاقي هنا. انت مش محتاج ان انت تروح في حتة او في الكيب مثلا عشان تبحث عن علامة يساوي. تمام. هيظهر معاك كده الكود ده، هتقوم جاي مبدله بس. ودي نفس الطريقة القديمة. الكود ده عامة انت بتجيبه من ترمكس، من الفيديو بتاع تأهيل النسخة بتاع معجزة. تمام. ده انا بقول لك في الاصدارات الجاية، لكن في الاصدارات دي معاك الكود اهو شغال. لكن لو انت عايزه تعمل في الاصدارات الجاية، فانت هتاخد من الفيديو بتاع معجزة بس. وغير كده انت مش هتبدل الانفوكات زي ما هو عملها في الفيديو، لا انت هتبدل بس الكود اللي هو ده. تمام. تعمل كده ابديت او انستول، نروح بقى نشوف النسخة هتفتح معانا ولا لا. بس اكيد هتفتح يعني كده، لا. تمام. لو في مشكلة يعني واجهتك في اي نسخة بقى تعالى كلمني. هسيب لك تحت لينك الجروب اللي احنا بنتكلم فيه. متخافش، الجروب ده مفتوح يعني 24 ساعة. تمام. ندخل
مادام هو اداك الكود كده، يبقى خلاص كده اشتغل اهو. تمام. انت كل اللي عليك ان انت تكتب هنا 6 اكواد او الرمز يعني بتاع الرقم بتاعك، وهيدخل معاك عادي. لو في مشكلة واجهتك تعالى وكلمني وأقولها لك تاني اهو. ناخدها بقى كده سكرين. بس كل اللي عليك دلوقتي ان انت بس هتحط لايك وتشترك وكومنت كده جميل منك، يبقى اكتب لي في التعليق يعني الفيديو اللي انت عايزه المرة الجاية شرح عن ايه. خلاص مش يا رجالة، سلام.